مرة تعرضت فيها الاغتصاب من طرف خالي. كانت عندي 7 سنين ونص. كان شطح ليا كاع البال انه راه كيمارس عليا الجنس ولا كيغتصبني. ما كانش ديك الساعه، كنت باقا صغيره بالنسبه ليا خالي ما غاديش يضرني. ما كنتش كنفهم زعما تفاصيل هاد الجنس ولا شنو هي هاد الحاجه الزوينه، واش هادي حاجه خايبه ولا حاجه زوينه. اللي حشومه هو المغتصب ماشي الضحيه اللي حشومه. السلام عليكم، كديرين خوتي خواتاتي؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير وما ناقصكم خير. نتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال، الله يسهل عليكم ويعطيكم كل ما تمنيتوا. اللي بغيت نقول لكم بارطاجيو هذا الفيديو فين ما عجبكم، في فيسبوك انستغرام فين ما عجبكم، وما تنساوش تشتركوا في القناه وخليوا لي واحد لايك وواحد تعليق زوين بحالكم. بالنسبه للفيديو ديال اليوم فيديو مهم جدا جدا، نتمنىكم تفرجوا فيه من الاول حتى الاخير. فيديو فيه نصائح، فيه توعيه، وفيه نحلوا عينينا لبعضياتنا. بالنسبه للفيديو كيف ما شفتوا البدايه ديال الفيديو باللي السيده اللي دايره ضجه حاليا مغتصبها الخال ديالها، وخرجات انا غادي نجاوب اول حاجه الام ديالها. جات المره الاولى والثانيه وقالت ما عجبوهاش التعاليق. انا غادي نجاوبك علاش ما عجبوكش التعاليق وعلاش داك الكم الهائل اللي نزل عليك بالسبان وقالوا باللي انت ام غير صالحه. حتى انا وحده منهم. علاش ام غير صالحه؟ لانك هذيك راه الكبده ديالك وسترتي وغطيتي عليها. خوك اغتصبها وقلتي باش نوضح باللي راه بنتي كان كيغتصبها 3 سنوات، ومن يتوقف على الاغتصاب صافي انا سكتي الله يعطيك الخير، وبقيتي كتعيطي على خوك كل جمعيه ياكل معاك الكسكسو وكتشوفي فيه عينك في عينه، وكتسافري مع خوك وكتجمعي مع العائله وخوك وسط منهم وبنتك كاينه معاهم، وكل عطله كتهزي بنتك وتهزي ولادك الاخرين وكتمشي وكتسافري مع نفس المغتصب نفس المجرم. واش انتي ام؟ واش انتي ام؟ انا في الحاله ديالك كانوا غيكونوا عندي 2 اختيارات. الاختيار الاول غنهضر مع هذاك خويا ونقول ليه شوف الكارثه درتيها وهذه بنتي، يا غادي تخوي الدنيا ما باقيش نشوفك في المدينه نهائيا، غادي تخوي ما تبانش لينا لا العائله لا في داري لا في دارنا لا في شي بلاصه، يا غنقولها لراجلي ونكبرها الصغار. هذا كان عندك الحل الاول. والحل الثاني كنتي غتقوليها لراجلك. الا هذاك خوك لقيتيه ما دار حتى شي حاجه كنتي غنقولها لراجلي، لان راه بنتي هذيك بنتي تغتصبات و3 سنين وهي كتغتصب. واش انتي ام ولا اشنو؟ احنا ماشي قلنا لك سترتي بنتك بقات كتغتصب وانتي بقيتي ساكته، راكي سترتي على جريمه، راه حتى انتي مشاركه معاهم، مشاركه مع هاد الاخ، لان راه بنتك هذيك. تاني حاجه اللي بغيت نوصل الميساج للاطباء، هالعار بقاو ديروا خدمتكم كيف ما خاصها الدار. هادشي باش فايتينا الاوروبيين عمرنا نوصلوا ليهم. الا جات عندك طفله قاصر مغتصبه نشدها في المكتب عندي نعيط للبوليس، اجي وعندي حاله اغتصاب طفله قاصر، ما تخرجش ديك العائله الا ما جاوش البوليس، لان العائله بعض المرات تيغمضوا عينيهم وتيبغيو يستروا الزبله ديالهم وكتكون الضحيه هي ديك الطفله. كيف ما هما داروا بعض المرات كيكون الاب مغتصب، الاخ مغتصب، الولد مغتصب، يعني كيكون الاغتصاب قدر من طرف العائله اللي كيكون قريب، ولا العائله كيشدوا الفلوس، كيشوفوا هذاك اللي مغتصب وكيعطيوهم العائلات الفلوس وكيشدوا الوالدين الفلوس وكتبقى الضحيه هي ديك الطفله ولا هذاك الطفل. لا لا لا، ما تخرجوش من هنا. البوليس كون عيطتي للبوليس في ذاك اللحظه كانت غادي تنقذ هذيك الطفله، وكان هذاك المجرم غادي ياخذ الجزاء ديالو. واش نتوما سكتوا على هذا الشيء 10 سنين عاد نطو؟ هادشي راه الصراحه راه ما تيدخلش للعقل. انا بقى فيا الاب وبقات فيا ديك الطفله، لان اشنو ذنبهم؟ وزيدها الام كتهضري بواحد البروده. ما بغيش نقصح معاك باش بنتك الا سمعات هذا الفيديو ما تكرهكش. كتهضري مازال الاب بانت لينا فيه واحد الحرقه، اما انت يا حبيبتي راكي كتهضري بواحد البروده كأن هذيك الطفله ماشي بنتك، ما نزلتيش دمعه. كتهضري واش انتي مصدومه باش ما ناخدش الذنب ديالك؟ واش انتي داخله في حاله نفسيه؟ واش مهم راكي كتهضري غير طبيعيه. تهضر على بنتها مغتصبه من طرف خوها
وتهضري بديك الطريقه؟ سمحي لي انا ما فهمتكش. ولا شتي التعالي كلهم تا واحد فيهم ما عذرك وتا واحد ما قال مسكينه. انتي قلنا نجيوك من واحد الجانب واحد شويه نقولوا الله يحسن العوان راه جات من ولكن راه بنتك هذيك، راه راجلك هذاك، واش انتي والكارثه هي راجلك فمو قال باللي كل جمعه كيجي ياكل معنا الكسكسو في الطابله، كان سافر كيسافر معانا، كيمشي معانا للبحر. هي البنت تولات عندها 19 عام وبغى يعاود يغتصبها تاني، بدا كيفكرها في الماضي. عقلتي في مارتي، عقلتي هنا ما عقلتي هنا. السبب اللي خلى هادشي شكون؟ انتي يا الام، انتي لانك ما جبتيش حقها في الاول اكيد غيقول راه ما غتجيبش حقها حتى وهي كبيره. كون دويتي في الاول وكبرتيها كانت غتصغار، كنا داك خوك هذاك المجرم حاشا واش يكون اخ كنا خدا الجزاء ديالو. ولكن انتي غمضتي عينيك وقلتي معليش غادي نستر خويا. راه بنتك هذيك راه الحمد لله عندها اب صالح ما خرجاش ديك البنت للشارع، الحمد لله ديك البنت بقات محتفظه على العائله ومحتفظه على راه البنت راه اكيد ما غتكونش النفسيه ديالها طبيعيه. وشكون السبب؟ انتي يا الام، انتي اللي سكتي، انتي خاصك تعاقبي انتي وتعاقب الخاله والطبيبه وكلكم تعاقبوا لانكم شاركتوا في جريمه، راكم سترتوا على هذا المجرم وخدام مع الزوج ديالك باقي خدام معاه وتيدخل ويخرج عادي كأن شيئا لم يكن. نصيحة الأمهات ما تستروش راكم نتوما اللي كتخرجوا على ولادكم. راه كاينه الام اللي ولد راجلها كيغتصب بنتها وكتقول راجلي غنشتت اسره، نشتت على لا اسره، ولكن ما نخليش بنتي تتعذب، راه غادي تخرج للطريق. ما تشدوش الفلوس على ولادكم ملي كيغتصبوا، راه يكبروا وينتقموا منكم. كنتمنى من الله تبارطاجيو هذا الفيديو باش الناس توعى. رحنا في زينة المحارم عباد الله، والسلطات ديال الخدمه ديالها، لان المجرم معترف بالجريمه ديالو وقال باللي هو اللي اغتصب، وتشد نهار ولا يومين وتطلق. راه هادشي ما يدخلش العقل. رحنا في دوله مسلمه، راه زينة المحارم، هذا راه خاصو يترجم بالحجر تيموت. هذا راه حاشا واش يبقى يمشي فوق الارض. راكم كتشجعوا على الفساد وبالاخص على زينة المحارم. تمنى من السلطات ديال الخدمه ديالها وقال لك الاب اللي راه السيد كيخطط باغي يحرق باغي يخرج برا البلاد يمشي يغتصب تاني وحدين اخرين، راكم شوهتونا. تمنى من الامهات والاباء يحدوا ولادهم، ولا كانت شي حاجه تبان لك علامه صغيره من ما بغات تكون السلطات ندير مجهودي حتى لما جابش لي الله حقي ما عندي ما ندير، نوجه امري لله تعالى، ولكن ما نغمضش ونسكت كيف ما دارت هاد الام. هي كانت سبب ديال خراب اسره، لان البنت راه ما غاديش تنسى هاد الشيء، راه ولو 19 عام راه الماضي غيبقى عايش معها حياته كامله. تقوا الله في وليداتكم، تقوا الله في روسكم. تمنى من الاطباء حتى هما يديروا الخدمه ديالهم. جا عندك مغتصب ولا مغتصبه نشدو نعيط للبوليس. نتمنىكم تبارطاجيو هذا الفيديو. راه كتر علينا زينة المحارم، راه كترت، راه هادشي ما يبغي لا الله لا العبد. راه ما حول الحروب كترت، ما حول الوباء كتر، تنوضوا من هنا نقولوا احنا غادي نوضوا من هنا حتى كينوض لينا وباء اخر. راه بكثره المنكر اللي حنا كنديروا، بكثره الفساد اللي كنديروا، بكثره زينة المحارم اللي كنديروا، راه بطبيعه الحال الله نازل علينا الغضب ديالو. تقوا الله في روسكم. راه اليوم الدنيا وغدا اخره. قال لك من راى منكر ولم يغيره فانه شيطان اخرس. تقوا الله وديروا خدمتكم. وهاد الام الا سمحات لك بنتك حمدي الله وشكريه، لان ماشي بالساهل. راه البنت راه ولات 19 عام، ماما شافت خالي اغتصبني وستراتو، وكيجي خالي ياكل معايا كل نهار في الطابله وجهي لوجهه. لا حول ولا قوه.